صحيح ان في ضربات جزاء غير محتسبه، هذا يرجع الى حكم الفار، تقدير لحكم الفار. ما نتكلموش على المؤامرة، ما نتكلموا على حتى شيء، لانه لو نشوفوا المقابلة، حكم الفار هو اللي ما عيطش الحكم الرئيسي.